السلام عليكم اخوان الاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. ما تنسونيش من واحد اللايك والاشتراك فضلا وليس امرا. اليوم غادي نبداو القصة ديال حليمة. حليمة اللي كتقول انا عندي ثلاثة الخواتات وجوج خوتي وكلهم مجوجين، وانا بوحدي اللي بقات في دارنا مع امي وبا. انا كبيرة ومازال ما عمر شي واحد ما خطبني، ما عمر امي قالت لي راه شي واحد جا وسول فيك، ولا جا راه جا شي واحد خطب فيك، ولا جا شي واحد سول عليك الزواج نهائيا. علاش؟ الله اعلم. انا عندي حقي من الزين وعندي حقي من الحداقه، وزعما كل شيء كاين فيا. قارية شوية وعندي شوية من الزين. المهم عندي حقي من الزين، ما غنقول لكمش وشنو اخر، وحادقه يعني ما ناقصني حتى شي حاجة، ولكن ما كيجونيش الخطاب. ايوا صافي، تنقول ديما علاش ما كيسولوش فيا الناس، علاش ما كيخطبوني الناس. المهم ما جاش الرزق وصافي. المهم خواتاتي كاملين مجوجين ولاباس عليهم وبخير وعلى خير، وخوتي. المهم واحد النهار غادي نمشي مع امي لواحد العرس، واحد العرس ديال عائلة راجل اختي. مشينا حضرنا في هذاك العرس انا وامي. المهم قالت لك حليمة مشيت لهذاك العرس ديال عائلة راجل اختي انا وامي، مشينا انا وامي وتركنا واحد خالتي ومشينا معاها حتى هي. المهم مشينا كاملين في هذاك العرس وحضروا فيه كاع خواتاتي، حيت تقريبا مجوجين كاملين ولاد العائلة، ولاد واحد العائلة كاع دوك خواتاتي. المهم مشينا حضرنا في داك العرس. ايوا في هذاك العرس غادي يشوفني واحد السيد، غادي يشوفني واحد الراجل. ايوا داك الراجل فين ما مشيت يتبعني، طلعت للفوق يتبعني، نزلت لتحت يتبعني، مشيت فين ما مشيت يتبعني. تنهز هذاك المغسل باش كيغسلو الناس كيتبعني. المهم فين ما مشيت كيتبعني. واحد الوقت وانا صافي هزيت تليفوني وخرجت لبرا. ايوا صافي منين خرجت لبرا هو يصيفط عليا واحد البنت، صيفط لي واحد البنت. المهم سمع صيفط عليا ديك البنت. المهم راس خوني الراس ترجع بالبروده ماليها. المهم هاد البنت راسها قاصح. ايوا المهم قالت لك جات عليا هذيك البنت وجات عندي وهي تقول لي فلان راه قال لي تعطي ليه نمرتك. قالت لي كنا نقول لها سيري سيري سير بعدي مني. قالت لها راه كنهضر معاك بصح، راه عطاني نمرتو، ها هي، قال لي عطيها نمرتي وجيبي لي نمرتها. قالت لي كون انا نقول لها واش عندك تليفون؟ قالت لي راه عندي. قلت لها يلاه قيدي النمرة، وانا نعطيها لها وقيداتها. ايوا صافي مشات عطيتها ليه وعيط عليا. مازال ديك الساعات في هذاك العرس تيصيفط لي في الميساجات وكيعيط ليا وهو يقول لي شوفي انا راه بغيتك المعقول، انا راه ماشي كنتفلا، انا عجبتيني وبغيتك المعقول، بغيت نتزوج بك. قالت لي صافي واخا نمشي للدار ونهضر معاك في هذا الموضوع. صافي قالت لك مشيت للدار. المهم انا راه كما قلت لكم انا كبرت، انا فايته 20 عام وما عمر شي واحد ما خطبني. ايوا صافي قلت هذه هي فرصة ديالي ما غاديش نضيعها. ايوا المهم عيط عليا قال لي راني بغيت نتزوج بك، وهادي انا راه عندي خدمتي وعندي داري وعندي هادي. المهم صافي مشيت انا عند امي قلتها ليها، قلت لها راه واحد السيد راه شفناه في العرس اللي مشينا ليه انا وياك، راه شافني تماك، راه عيط عليا وقال لي بغيت نتزوج بك، راه من عائلة تا هو راه من عائلة راجل اختي، كيجيه شي حاجة في العائلة. شكون اللي يكون، شكون زعما شنو سميتو شنو خدامو هادي. صافي قالت لي قلتها لامي وامي حتى هي. المهم قالت لك انا قلتها لامي وامي حتى هي ماشي من العاكزين. ناضت ديك الساعة عيطات لاختي ومشات قالتها ليها، قالت ليها راه شي واحد راه شاف اختك في العرس راه قال ليها بغيت تزوج بها، شنو خدامه شنو سميتو. ناضت اختي مشات قالتها لراجلها، راجلها قال ليها ضروري خاصنا نمشيو لداركم. المهم جات اختي وجا راجلها وجاو كاع خواتاتي حتى هما، حيت كما قلت لكم راه في نفس العائله، مجوجين نفس من العائلة وحده. جاو كاملين وجاو للدار، ايوا جالسين عليا: لا، داك السيد ما خصكش تزوجي بيه، ما خصكش تزوجي بيه، ما صالحش ليك، ما مزيانش ليك. ونقز راجل اختي قال لي: سمعتك تهضري مع فلان، واش بغيتي تزوجي بيه؟ واش هضر معاك؟ قالت ليه: اه. ومن بعد شنو كاين؟ قال لي: لا، ما خصكش تزوجي به، ما لايقش ليك وما خصكش تزوجي به. قالت ليه: وعلاش؟ وانت شغلك في هادشي؟ قال لها: شوفي، هذاك السيد راه مجوج ومازال بنتو، عرفتي كي دايره مرتو، كيفاش دايرة بالزين، راه مجوج ومرتو كي دايرة بالزين، راه دابا شي عرفت شحال من عام، شي 13 عام ولا شنو، داكشي اللي عاودت ليه، 13 عام ولا شحال وهو مجوج بها، راه غير الولاد اللي ما عندهمش، ما مرتو راه على زينتها، فين تلحقيها في الزين. المهم ما تقدريش على داك الزواج، واش فراسك بعدا من راه مجوج؟ قالت لك وانا نقز بالزربه بالزربه من النعاس، بعتو قال لي راه ما عندهمش الولاد. نقزت بالزربه بالزربه وانا نقول ليه: اه، راه فراسي، راه قال لي مجوج، ياك غير مرتو قابله انه يتزوج مرة اخرى. ايوا صافي، داك هو التفاهم هو المهم. المهم غير مرتو تقبل ليه، انا ما عنديش مشكل، راه الشرع عطا ربعه. انا راه قالت لك انا راه ما قالش ليا مجوج، ولكن دغيا زرفت عليهم وقلت لهم راه قالها ليا، زعما انا حادقه، حيت صافي الا حطيت انا شي حاجة في راسي ما تنبقاش نحيدها من راسي، صافي ما غاديش يحيدها ليا شي واحد واخا ما تكونش في المصلحة ديالي. المهم حاولوا معايا مساكن، بغاو زعما ما نتزوجش بهداك السيد، خافوا عليا وداك الشيء. ايوا انا راه قصوحيه الراس دارتها ليا. المهم قلت لهم انا غنتزوج به وهذاك هو اللي بغيت، ماشي مشكل، واخا تزوج من مرتو قابله ليه انه يتزوج بيا، انا ما عنديش حتى انا مشكل، الشرع راه عطاه ربعه. ايوا قالوا لي خواتاتي: احنا علمناك، احنا قلنا لك ما تزوجيش، ايوا راه ما خاصكش تزوجي به، المهم اللي علينا راه قلناها لك. نقزات امي قالت لي: لا لا بنيتي، منين هذاك الراجل تزوج هذاك الزواج راه ما صالحش لك، ها سيري كبي الماء بارد على راسك وجلسي الارض. قلت لها: لا امي، ما عليك عاد تقولي لي الله يسعد لك، ما الله يكمل عليك بالخير، انا غنتزوج بداك السيد. قالت لي: هو بنيتي، منين راسك قاصح قاصح، ومنين يوقع لك شي مشكل ما تجيش تشكاي وما تجيش تبغي تجلسي تاني في الدار، صافي راه الا خرجتي منها بلا ما تفكري انك ترجعي مطلقه ولا شي حاجة، صافي غادي تصبري على اللي كان، حيت نتيا اللي راسك قاصح دابا. قالت لها: صافي نتوما كتفايلوا عليا غير بالشر، غير خليوني عليكم، انا غنتزوج به وما غيوقع ليا حتى شي حاجة. قالت لك صافي مشيت عيطت للسيد، جا خطب فيا وتزوجت به وداني. ايوا داني سكني انا بعد قبل ما يجي، قبل ما يخطبني جيت عيطت عليه وقلت ليه راه اجي خطبني واحد الحاجه، بعدا راه انا جبت لك الخبر بان راك مجوج. قال ليها: اه، انا مجوج وعندي مرتي، ولكن راه ما تتقي ما تحاديك ما تحاديها، ما غتشوفك ما غتشوف ما غتشوفك ما غتشوفيها، وانتيا غادي تديها في راسك وهي غتديها في راسها، يعني انتيا في دارك وهي في دارها، ما تشوفيها ما تشوفك. انا راه ما عنديش مع المشاكل، ما بغيت مشاكل. قال لها: انا عندي ثلاثة طبقات، هي في طبقه وانت هي في طبقه، انت هي في الفوق وهي لتحت. المهم قالت لك صافي، منين قلت ليه منين هي قابله ليك تزوج ماشي مشكل، يلاه اجي تخطبني. قالت لك جا خطبني وجاب كلشي جابو، ما خصصني من حتى شي حاجة. درت العرس ديالي ومشيت وداني لداري. فعلا دخلت l'appartement، appartement على مزيناتها زوينة في الحي الراقي وفي الدار زوينه، دخلت ليها فيها كاع المواعن، الفراش، كلشي موفر ليا، كلشي زوين. المهم المراة ما كايناش معايا، صافي بخير وعلى خير. قالت لك صافي عشت معاه مزيان وهادي. المهم ايوا راك واحد الايامات وانا كنلاحظ هو تيدير لينا النوبه، نهار عندي ونهار عندها، وانا هاد السيدة ما عمرها ما جات وجهي في وجهها، ما عمرني ما شفتها. وقالوا لي راه علاه مزيناتها، وانا بغيت نشوفها زعما كيفاش دايرة الزين ديالها، حتى كيشكروا فيها بحال هكا، تيقولوا لي راه زوينة. المهم قالت لك ديما كنرد البال، حيت ساكنة معايا في نفس الدار، يعني غير هي في السفلي وانا الفوق. قالت لك والو كنرد لها البال، ما عمرني ما شفتها، ما عمرني ما جا وجهي في وجهها والو. ايوا صافي، هو داير لينا النوبة، نهار كيمشي عندها راه مزيان، ونهار كيجي عندي راه كاين معايا ولكن ما كاينش معايا. كيفاش كاين معايا وما كاينش معايا؟ زعما منين كنجلس حداها هو جالس شاد التليفون وكيهضر معاها، يعني مش معايا انايا. يعني من تيكون عندي تيبقى خدام في التليفون، تيهضر معاها في التليفون، ماشي زعما من تيجي عندي صافي هي ما خصهاش تهضر معاه وداكشي، لا، ملي كيمشي عندها راه كاين عندها، عاطي لها الوقت كامل، ومنين كيجي عندي كيبقى عاوتاني كيهضر معاها في التليفون. يعني انا غير بحال شي سطل، بحال الا غير زايدة ناقصه وصافي، ما عنديش قيمة. يعني كيجي كنجلس انا وياه، هو تيجلس في التليفون، واش لاباس عليك، واش بخير، واش ناشطة، كي داز عندك النهار اليوم، واش مزيان، واش هادي واش هادي. يعني ديما ضاوي معاها في التليفون، ديما هضر معاها. قلت لك صافي جاتني الغيرة، جاتني في شكل. قلت علاش زعما كاين عندي وكيهضر معاها هي، يعني ما معمرش بيا راسو. منين هو كيحبها كاع حتى لهاد الدرجة، علاش جايبني انايا؟ ايوا صافي، قالت لك صبرت عييت ومشيت قلتها لامي. ايوا قلتها لامي وهي تقول لي وعلاش تتسحب ليك، غتمشي تزوجي وغتنسي في مرتو وغيكون ليك غير نتيا بوحدك، نتيا زعما واعرة. حنا هادشي فاش فكرنا النهار فاش قلنا لك ما تزوجيش بها راه ما صالحش ليك. ايوا دابا عليك تصبري، دابا مرتو ما جات عندك، ما لحقاتك، ما وصلاتك، مخليها لك التقار، وهو موفر لك كلشي وكيجي عندك، ما عندك ما تقولي، ما عليك غير تصبري. ايوا خاصك تصبري وتكمليها بقلبك، انت اللي بغيتي الزواج ديال الواحد مجوج، انت اللي بغيتي تزوجي بواحد مجوج بواحدة اخرى، راه داك الزهر الا ما يجيبش عليك الثالثة واحدة اخرى. قالت لي كيفاش اجيب عليا عاوتاني الثالثة؟ ما يمكنش. قالت لك صافي جاتني في الشكل، انا نوض نتقعد. قالت لي غير تجيها في راسك وتجيها في دارك وتهلاي في راجلك وخوي هذيك المراة من راسك، حيت ما لحقاتك بوالو. قالت لك صافي مشيت، صافي صبرت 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 حتى لواحد النهار عاوتاني وانا غنوض ليه هو نيت، غنوض ليه غنقول ليه علاش نوضت ليه وكنغوت عليه وقلت ليه ديما كاينه عندي وكتبقى تهضر معاها هي، منين كاع تتحبها حتى لهاد الدرجة علاش تزوجتي بيا؟ قالت لك هو يقول لي شوفي النهار الاول تزوجتي بيا عارفاني انني مجوج، ثاني حاجة انا عاطي لك حقوقك، ما وصلاتك المراة، ما لحقاتك، ما جات عندك، ما دقت عليك الباب، يعني غير بغيتي تهضري تتقلبي على شي صداع اللي ما عمرك ما شفتيه غادي تجبديه. دابا تيها في راسك ولا غادي تجبدي شي صداع اللي ما عمرك ما شفتيه في حياتك. قالت لك صافي غير قال لي هكاك وانا نجمع راسي، ما بقيتش باقي نهضر معاه، حيت عارفه راسي فين انا غادية، تنقول فين انا غادية، الا بقيت في صداع اش غادي يوقع كاع، غادي يطلقني وغنرجع لدارنا وغيبقاو يغوتوا عليا خواتاتي وامي وكلشي، يبقى كلشي يلومني ويبقى هما اصلا عالميني من الاول، قالوا لي الا مشيتي الا طلقتي ما باقيش تجي عندنا، يعني ما تفكريش انك تطلقي وترجعي للدار. غير تجيها في راسك وتجيها في دارك وتهلاي في راجلك وخوي هذيك المراة من راسك، حيت ما لحقاتك بوالو. قالت لك صافي مشيت، صافي صبرت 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 حتى لواحد النهار عاوتاني وانا غنوض ليه هو نيت، غنوض ليه غنقول ليه علاش نوضت ليه وكنغوت عليه وقلت ليه ديما كاينه عندي وكتبقى تهضر معاها هي، منين كاع تتحبها حتى لهاد الدرجة علاش تزوجتي بيا؟ قالت لك هو يقول لي شوفي النهار الاول تزوجتي بيا عارفاني انني مجوج، ثاني حاجة انا عاطي لك حقوقك، ما وصلاتك المراة، ما لحقاتك، ما جات عندك، ما دقت عليك الباب، يعني غير بغيتي تهضري تتقلبي على شي صداع اللي ما عمرك ما شفتيه غادي تجبديه. دابا شدتيها في راسك ولا غادي تجبدي شي صداع اللي ما عمرك ما شفتيه في حياتك. قالت لك صافي، غير قال لي هكاك وانا نجمع راسي، ما بقيتش باقي تنهضر معاه، حيت عارفه راسي فين انا غاديه. تنقول فين انا غاديه؟ الا بقيت في صداع اش غادي يوقع كاع؟ غادي يطلقني وغنرجع لدارنا وغيبقاو يغوتوا عليا خواتاتي وامي وكلشي، يبقى كلشي يلومني ويبقى هما اصلا عالميني من الاول. قالوا لي الا مشيتي، الا طلقتي، ما باقيش تجي عندنا، يعني ما تفكريش انك تطلقي وترجعي للدار. صافي، داكشي اللي درت وخويت راسي منه وخويت راسي من هذاك المشاكل، ما بقيتش كنتسوق لداكشي وديت. صافي، وليت مسوقه غير لداري، وراجلي تيجي تيبقى يهضر معاه كندير راسي ما شفتوش. صافي، واحد شوية وانا نخرج حامله. وليت حامله، حملت. صافي، وانا نقول مزيان منين حملت، اصلا زعما ضربات لي في راسي راه ما والدش مع الاخرى، يعني غيولي يهتم بيا وغينساها هي وهادي. المهم صافي، فرحت وهادي. والمهم تهلا فيا، ما نكذب على ربي، اللي بغيتها اللي تشهيتها يجيبها ليا. وليت غير تنغوت عليه بلا سبب، دايرة سبب الحمل وكنت كنغوت عليه فايت داكشي اللحم. المهم قالت لك وليت تنغوت عليه، اللي جابها اللي دارها نبقى نغوت عليه، تنبرد فيه هذوك الغدايد اللي دار فيها. درت سبب الحمل وكتبرد فيه الغدايد. قالت لك والو، مسكين صبار، اللي بغيتها كيجيبها ليا، اللي درت اللي تشهيتها كيجيبها ليا، وصابر وساكت. ايوا صافي، حتى كملت. قالت لك وفي هاد المدة فاش انا حملت ولات واحد البنت كتجي كتجيب ليا الماكله، كل مرة تجيب ليا، مرة تجيب ليا المرقه، مرة تجيب ليا اللحم بالبرقوق، مرة تجيب ليا الرفيسه، كل مرة تجيب ليا. واحد النهار وانا نسولها، قلت لها انت من عند من تجيبي هاد الماكلة ومنين كتجيبيها لي وفين كنعرفك؟ وهي تقول لها انا راه خدامه عند مرت راجلك، انا عند ضرتك انا خدامه، هي اللي كتصيفط ليا الماكلة وكنعطي وكنجيبها لك. قلت لك صافي، وانا نقول زعما سبحان الله العظيم، شوفي يعني قابله بيا وكلشي، وعلاش زعما ما عمرها ما ورات لي وجهها، ما عمرها ما جات عندي، ما عمرها ما جات عندي، ما قالت لي مبروك، ما حتى شي حاجه. قالت لك صافي، انا تا كتصيفط لي ديك الماكله، والله الا كناكلها تنقول بسم الله وكناكلها ما عادي جدا. صافي، قالت لك حتى درت 9 شهور، صافي مشيت نولد وداني لل clinique وولدت. قالت لك هو غير حطني في السبيطار وخلص ال clinique وكل شيء ومشى بحالو، ما جاش، ما تسنى يشوفني شنو ولدت، ما حتى شي حاجه، غبر. قالت لك صافي، وبقات مقابلاني غير امي حتى ولدت ودازت. قالت لك انا تعطلت انا في ال clinique شي 7 ايام عاد باش خرجت من ال clinique، على حقاش ما تنفستش، ولدات بال césarienne وما تنفساتش. المهم قالت لك بقيت تماك، وتقول داك السيد واش عيط ولا سول ولا جا ولا قال اشنو ولدتي ولا جا طلع لي ولا والو فديك 7 ايام كامله. صافي، منين كملت 7 ايام عيطت عليه، عيط هو لل clinique. دابا هو كيعيط لل clinique تيسولو، ما كيعيطش عليها هي. عيط لل clinique، قالوا لي راه اليوم غادي تخرج. جا جابني. قالت لك جا جابني، ومنين جا ما قالش لي على سلامتك ولا سلام، لاباس بخير، جمعتي حوايجك، زيدي يلا تسربي سربي. طلعت معاه في الطوموبيل. قالت لك وجلست تنعاير فيه وتنعاير فيه، ما جيتي عندي، ما سولتي عليا، ما سولتي، ما قلتيش ولدت واشنو ما ولدت وهادي وهادي. المهم غادي وكنهضروا هو ساكت. قال لي شوفي، قال لي الكلمة اللي خسر عليا، قال لي شوفي انت دابا نافسه. صافي، الكلمة اللي خسر عليا، قال لي شوفي انت دابا نافسه، ما غاديش نهضر معاك في هادشي دابا، ارتاحي مع راسك حتى تبراي وكلشي وغنهضر معاك في هادشي وغنقول لك علاش ما جيتش عندك. المهم طلعت للدار لقيته الصراحة موجد ليا كلشي، قاد بيت النعاس صايبو، قاد الدار، تقدى كلشي، جايب ليا الحليب لل bébé، جايب الرضاعات، جايب كلشي، حويجات ال bébé، جايب كلشي، زعما كلشي موفر، كلشي كاين. صافي، جلست واحد 3 ايام في الدار وجدنا وداكشي، غادي ندير السبوع نهار 7 ايام غادي ندير السبوع، حيت ما خرجتش على 7 ايام. وعاوتاني جلست 3 ايام اخرى عاد درت السبوع، عاد وجدت، عاد درنا السبوع، درت السبوع. عرض. درت السبوع، عرضت على عائلتي وعلى عائلته وعلى كلشي، جاو عندي جلسوا عندي، تقولوا بحال جالسين على البيضة، جلسوا كلاو بالزربه سربي سربي سربي، ونزلوا عند ضرتي، كلهم نزلوا عند ضرتي وخلاوني انايا. يعني كلاو بالزربه، ما حسيتش بهم كاع يوجهوا عندي انايا. كاين اللي نزل كاع ماكله، كاين اللي غير طل ونزل عندها، وكاين اللي جلس تاكل هذيك الماكلة بالزربه ونزل، بحال الا جالسين على البيضة. المهم نزلوا كاملين، رجالات خواتاتي، وخواتاتي راه مشاو مع رجالاتهم، على حقاش رجالاتهم نزلوا حتى هما خاصهم ينزلوا. كلشي نزل، بقات معايا غير امي. صافي المهم جلسوا تغداو عندي ونزلوا عند هذيك السيدة، عند ضرتي، جلسوا عندها حتى العشية عاد مشاو. دخلوا طلعوا خواتاتي سلموا عليهم، مشاو بحالهم. صافي بقى فيا الحال، ما نكذب عليكم، بقى فيا الحال بزاف. قلت زعما انا اللي عارضه عليهم وانا اللي ولدت، وهي كاع ما ولدت ليهم، لا عدوستي لا كلشي، ما كبروا بيا ما حتى شي حاجه، زعما ما جلسوش معايا. صافي دازت واحد الايامات، تجمعنا كلشي، صافي تسالى السبوع، جمعنا داكشي، جمعنا الروينات السبوع وداكشي. واحد الايامات، واحد النهار هو يجي عندي ويقول لي عافاك غنطلب منك واحد الطليبه. اشنا هي الطليبه؟ غنطلب منك واحد الطليبه وما ترديهاش ليا في وجهي نهائيا. قالت ليه نطلب، مرحبا، ماشي مشكل، غنقبلها. قال ليها عافاك غادي تبدلي للوليد، تبدلي لي حويجاتو وتعطيني رضاعتو، بغيت ننزلو لمرتي الاولى تشوفو. راه طلباتني وقالت لي عافاك جيبوا ليا نشوفو، واش واخا تعطيه ليا نديه ليها، انا راه باباه وما تخافي حتى شي حاجة منه، ما تخافي عليه حتى شي حاجة، انا غنديه ليها تشوفو ونردو ليك. قالت لي قالت لي حتى انا صافي، قلت لي واخا ماشي مشكل. قالت لك لبست ليه حويجاتو، عطيت ليه رضعتو وعطيتو ليه. مشى بقى عندها، يعني بقى عندها واحد شي ساعة المكانة ولا، وردوا ليا. صافي ولا السيد كل نهار يقول لي بدلي للدري وعطية ليا نديه ليها، يوميا يوميا يوميا، حتى حسيت براسي ولا تشوفوه هي اكثر مني انا، يعني تينزلوا بالسوايع عندها، تيبقى عندها. صافي ودخلني الشك، دخلني الشك، وتنقول لا ما يمكنش، ياك ما بغاو يديو ليا ولادي، ياك ما بغاو يحيدوا ليا ولدي وكيخططوا لشي حاجة، ياك ما هادي ياك ما هادي. المهم دخلني الشك. صافي واحد النهار قال لي عطية لي وانا ندور فيه، قلت ليه لا ما باقيش غنعطيه لك، ما غنعطيش ليك. كل نهار كتنزلو عند ضرتك، عند ضرتي، عند مرتك الاولى، كل نهار راه ليا، وليت كنحس براسي جالسة عندها اكثر مني انايا، وعلاش وكيفاش، وهي اصلا كاع ما طلعت عندي وما باركات ليا ما حتى شي حاجة، علاش غنعطي لك ولدي تديه ليا؟ لا ما نبقيش نعطيه ليك. ما عرفتش انا كيفاش كتعامل مع ولدي، ولا اش كتوكلو، ولا اش كدير ليه، انا ما نقدرش باقي نعطي لك ولدي تعطيه لي تديه ليها. صافي قال لي انا راه بابا، واش انا غنبغي ليه شي حاجة خايبة؟ قالت ليه واخا بابا، صافي انا قلت لك ما باقيش نعطيه لك، ما باقيش نعطيه لك. صافي دخلني الشك، ما نكذب عليك. صافي قال ليها صافي، قالت ليه علاش ما تجيش هي تشوفو هنايا، انا ما عمرني ما شفتها، ما باقي نثق فيها. قال ليها صافي، وإلا قلت لك تنزلي عندها تشوفيها وتشوفو تنزلي؟ قالت ليه ننزل، مالو شنو كاين، غتخلعني ننزل. صافي قال لي يلاه وجدي راسك، انا غنمشي نقولها ليها ونلقاك لبستي حوايجك باش تمشي عندها انت وولدك باش تشوف الدري، من انت كاع خايفة حتى لهاد الدرجة. صافي قلت ليه واخا. قالت لك وانا ندخل لبست احسن قفطان عندي وقديت راسي بالماكياج وقديت راسي حتى يعاودوا لي عليها زوينة بزاف. قلت انا تنقول نبان غير شوية زوينة قدامها هي، يعني قالت لك لبست احسن قفطان وقديت راسي وقديت الماكياج وبدلت لولدي، ونطلع عندي هو يقول لي صافي راه قالت لك نزلي عندها. صافي قالت لك هزيت ولدي نزلت عندها، دخلت دخلني للصالون وقال لي جلسي هنا، وهي ما كايناش، ما استقبلاتنيش ما حتى شي حاجة. جلست في الصالون كنتسنى دابا تجي، دابا تجي السيدة، دابا تجي. شوية تخرج عندي راجلي وقال لي. زعما جا من عندها من بيت نعاس، جا عندي هو يقول لي اجي تشوفيها في بيت نعاس. قلت لك كنتعجب، تنقول لها ويلي، اجي نزلت عندها كاع حتى لدارها، ما استقبلتني في قدام الباب، وما جات عندي للصالون، صعيب عليها غير تجي عندي هذا الصالون، جي عندها حتى لبيت النعاس. جاتني في شكل، قلت زعما واش التكبر هذا. المهم داكشي اللي نويت انا في شكل. المهم قال لي راجلي اجي عندها البيت نعاس، قالت لك اجي عندي البيت نعاس. قالت لك وانا نمشي، وانا نتصدم. دخلت وانا كنلقى السيدة فعلا زوينة زوينة زينها يا سلام، ولكن راه كميشه مسكينه، كميشه مريضه مسكينه. شي حاجة اللي ما عمرني ما توقعتها، وشي حاجة اللي ما عمرني ما شفتها، وما عمرني ما كنت نتوقعها بحال هكاك. حتى واحد ما عمره ما قال لي راه مريضه، ديما غير تيقولوا لي زعما راه زوينة عليك، راه هادي راه هادي صافي، ما تيقولوش لي راه مريضه السيدة، باش ما نويش فيها هذاك الشيء كله اللي نويت وداك الشيء. عرفتي تصدمت، انا شفتها هكاك وتصدمت وغرغروا عينيا بالدموع وحالتي حاله صافي. وبدات تتعاود ليا، قالت لي عرفتك واش خفتي مني، خفتي على ولدك وهادي. وكتعاود ليا قالت لي راه انا راه عزيز عليا ولدك بحال ولدي وهادي، وانتي عزيزه عليا وهادي، واخا ما عمرك ما شفتيني واخا هادي. تتعاود ليا قالت لي هي كتعاود لي وانا كنبكي، كتعاود لي وانا كنبكي. قالت لي انا اللي قلت ليه يتزوج بيك، وانا اللي بغيتو يتزوج، حيت الراجل الله يعمرها دار وانا مريضه شحال، وحنا كنتعالجوا عند الطبا على اساس باش نولدو شوية. منين مشيت ندير واحد التحاليل واحد المرة، وانا نمشي درت تحاليل ولقاو عندي واحد الورم في الراس وصافي ومرض، ومن تماك وانا كنداوى وصافي. منين حسيت براسي يعني ما عمرني ما غاديش نعيش وداكشي اللي باغي وداكشي، قلت ليه تزوج، انا الامنية ديالي انك تزوج وتولد ولادك ونشوف وليداتك. قالت لك صافي انا كتعاود لي وانا كنبكي، انا كتعاود لي وانا كنبكي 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 كنبكي. بقى فيا الحال على داكشي كامل اللي ظنيت في راسي، وعلى ديك الخلعة وعلى ديك الغيرة وعلى بزاف د الحوايج. قالت لك صافي عاودت ليا كلشي من الاول حتى الاخر. ايوا صافي جلست معاها حتى العشية وبكيت تشبعت، وقالت لي اللي طلبية طلبي صحيحتك، طلبي غير صحيحتك، ربي يخلي لك صحيحتك ويخلي لك وليدك. هاد الراجل لا ما عمرك ما تشوفي بحالو، راه الله يعمرها دار. ايوا صافي قالت لك جلست عند الثلاجيه ورجعت بحالي، حالتي حاله مكتئبه، حالتي حاله، وبقى فيا الحال بزاف على داكشي اللي نويت فيها وداكشي، بقى فيا الحال بزاف وبقيت تنبكي. وجا راجلي هو يقول لي واش انتي دابا ارتاحيتي وفرحتي دابا، انتي شفتي كلشي على عينيك وكلشي، ياك ارتاحيتي دابا، بقات فيك الغير. قالت لي حشومه عليك، كون غير قلتي لي راه كانت مريضه، وكون كاع ما عيشتيني كاع في هاد الغيرة وفي هاد الشيء، وكون كاع ما نويت فيها كاع هاد الشيء، كون كاع ما جيت ذنوبها وهادي وهادي. المهم قالت لي حاجة اللي غنطلب منكم دابا هي انكم تسمحوا لي، لا انت ولا هي، سمحوا لي بزاف بزاف على هاد الشيء اللي نويت فيكم وهاد الشيء. قال لها ماشي مشكل، قال لها صافي ماشي مشكل. قالت لك صافي ولا ديما تيجي عندها راجلي ولدي انا كنعطيه ليه، كنقول ليه ديه ليها. قالت لك شوية وليت انا اللي كنديه ليها، فين ما صافي تنفيق في الصباح كنشقى شقايه مزيان، تنقاد داري، تنوكل وليدي، تنقاد كاع كلشي، وكنهز وليدي وكنبدل حوايجي وكنهز وليدي وكنهز معايا ماكلتي، وكنمشي عندها وكنتغدى عندها وكنجلس معاها حتى العشية وتنعاود نرجع لداري. ايوا هذه هي قصتي الخوت، وهذه هي حالتي، وشحال ديال الغيرة فاش عشت، وشحال ديال الخوف، وشحال ديال سميتو، وبقى فيا الحال على داكشي كامل اللي كنت نوي في عقلي بزاف بزاف. ايوا نتمنى تعجبكم هذه القصة، وما تنسوناش من لايك والاشتراك فضلا وليس امرا، والله يجازيكم بخير. partage. قالت لك من بعد يعني ديما كنزل عندها وولدي كبر شوية ولا كيقول لي انا ماما وهي ماما، يعني عايشين بخير وعلى خير ومزيان معايا راجلي ومرتو حتى هي الله يعمرها دار. يعني داكشي كامل اللي كنت نويتو وداكشي الوساوس اللي داروا لي عائلتي وداكشي ما كاين منه حتى شي حاجه. يعني المراة الله يعمرها دار.